لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. Coucou les filles، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا bien ويلقاكم هذا الفيديو بالف صحة وعافية يا رب. اليوم جبت لكم وصفة من وصفات الصابلي، وصفة مميزة اللي راح تقطع لكم عدد كبير لاحق 80 حبة عفوا من الصابلي، واحدة فوق واحدة. وثانيك تقدروا تنوعوا فيها في النكهات. انا هذه العجينة درت منها ثلاث موديلات. اول حاجة راح نبدا لكم بها هي زبدة تاع فلوريال، دايما نستخدمها spécial للحلويات، تخدم bien bien وتخرج لكم ال goût تاع الحلوى هايل وتعطي طراوه. كاس تاع سكر glace، نفس الكاس تاع ام وليد نعبر به سكر glace، نعبر به المايزينا ونعبر به الزيت. نحط كلش في ال pétrin تاعي. نتوما تحبوا ديروا بال batteur، تحبوا ديروا بيديكم. انايا هنا كان عندي ال pétrin قلت نقص على روحي، درت كلش. درت زوج حبات تاع البيض و la vanille، الخميره نخليها نديرها مع la farine. هذا الخليط راح نخليه. La vanille، ملاحظه، la vanille انا نشري تاع الميزان وندير كمية معتبره. هنا كما راكم تشوفوا درت مغرف ونص، نخليهم تطلع مليح مليح تولي style meringue. بعدها ندير مغرف تاع خميره، ما نديرش كامل 10 غرام، ندير واحد 5 غرام ولا 7 غرام. انا درت قيس مغرف. Bon، هذه هي الميرانج اللي خرجت لي. لازم يتبدل اللون يولي كيما هكا. راح نقسم الخليط تاعي القسمين، قسم راح نديرو ب goût تاع noix de coco و la vanille، وال goût الثاني راح نديرو ب goût تاع الشوكولا والكاكاو. Bon، ال goût تاع الشوكولا والكاكاو واش راح نديرلو؟ راح نديرلو كاس الا ربع هذا الكاطو، اي كاطو تاع شوكولا، اي كاطو مهم يكون بالكاكاو والشوكولا. هذاك ميكسيتو مليح مليح بال hachoir حتى ولا كيما هاك. الربع اللي يبقى في الكاس راح نعمرو flan تاع الشوكولا. Bon، هذا العام راهو ال flan داير حاله في les gâteaux. علاه؟ Parce que ولا يعطي واحد البنه هايلة. انا ثاني كنت نديرو معاكم وناكد لكم باللي c'est vrai البنه تاع الصابلي تاعكم تولي هايلة هايلة هايلة. راح نخلط الخليط تاعي bien comme il faut ونطلعو كثاني في ال pétrin ونبدا نزيد في la farine تاعي حتى يولي عجينه متماسكة تلصق شوية في اليد. Bon، الخليط ال deuxième واش درت فيه؟ درت ثاني كاس الا ربع تاع noix de coco، وما كانش عندي هنايا ال flan تاع la vanille، على ذاك ما درتش، mais نتوما كملوه الكاس complet، ديروا ربع كاس تاع ال flan تاع ال vanille. وكيف كيف نروح نطلعو ثاني بال pétrin، وانتوما مش لازم ال pétrin، كيما تحبوا batteur او بيديكم او كيما يريحكم. Bon، ديري لهم الفارينه حتى يولوا عجينه تتلاصق شوية في اليد، mais تكون متماسكة، ماشي لي ما تكون معوجة كاع. كيما راكم تشوفوا العجينة تاعي طرية هايلة. راح نبدا نشكل في العجينة تاعي. تطبعوا نتوما بالشكل اللي حبيتوه. انايا حبيت تاع الشوكولا نديرهم كامل قلوبه، وهذيك الكمية تاع الشوكولا درت منها sablé sec. كما راكم تشوفوا دائما انا نحب نحل العجينة تاعي بال trois séries. علاه؟ Parce que الكيس السيلوفان ولا papier film يجي يلصق ويعيك بزاف، و papier cuisson كيف كيف راح يعيك في الحلان كيما هاك. هنايا راني زعمرت فرينه بيا، خدمت قداش النوع، ما تضحكوش على قشي كي راه مبهدل. المهم نكمل لكم. على ذاك ننصحكم انكم تحلوا العجينة تاعكم بال trois séries احسن. العجينة تكون بسمك 3 مليمتر، ما تفوتهمش هكذاك باش ما تتنفخش بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. حاجة ثانية ملاحظة اللي راح نعطيها لكم، انا علاه ما كثرتش الخميره؟ باش ما تطلعليش بزاف، باش تحافظ لي على الشكل اللي انا حبيته. هذه من اسرار الصابلي، انك ما تكثريش الخميره الكيميائية باش ما يتبدلكش الشكل. كون درت كيس complet تاكدوا، كونوا متاكدين بلي راح يكبر لي بزاف وراح يتنفخ وراح يتبدل الشكل ويولي مخلط كما راكم تشوفوا هنايا. Bon، والحاجة الثانية والتدبيره الثانية، شفتوا trois séries ما يعاونوكش برك في الحل، راح يعاونك ثاني باش ترفدي الحبة تاعك وديريها في ال moule. كيما راكم تشوفوا هنا راني رفدتها بكل سهولة، ما عيتنيش كامل وحطيتها بسهولة. مادامكم وصلتوا هنا يكون عجبكم la vidéo، نتمنى منكم تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتحفزوني بتعليق و like هكذا باش نتحفز ندير لكم كل مرة فيديو جديد. واذا حابين تتابعوني اول باول وقت نحط لي فيديو واش حطيت واش ما حطيتش، نخلي لكم رابط الانستغرام في صندوق الوصف، خلوا لي متابعة وراح تكونوا من اوائل المتابعين ليا. وطبعا مانيش نسيتكم في فيديوهات تحضيرات العيد، nettoyage de peau وكما نقولوا العناية بالبشرة كامل، راح ندير لكم فيديو باذن الله ليهم. وراح ندير لكم فيديو مشترياتي للعيد ولبسة العيد ليا ولاختي والكامل دارنا. خلوا لي في التعليقات الى حابين نوجد لكم هذا الفيديو وتشوفوه قبل العيد باذن الله. كما راكم تشوفوا البنات، هذايا تاع ال flan تاع choco، هنايا قعدت نطبع فيه بالقلب. من بعدها رحت نوجد الحشوه تاعي او الخليط. مش راح ندير كريمة زبدة كيما مالفوله، راح ندير المعجون. bon درت نفس الكاطو المرحي هذاك، درت شوية تاع القطايف محمصين ومرحيين مقطعين، وشوية تاع ال feuilletine، شوية تاع الجلجلان، شوية تاع المعجون كما راكم تشوفوا، اوبتيلا choco وتوفيا كراميل ولا نستلي كراميل واش عندكم. واذا كان متوفر اي حاجة تحبوا ديروها، اي حاجة عندها علاقة بالبنيون عفوا ديروها. bon هذا يعتبر بنيون برك يجي طالق روحه ويجي style حشوه. كاين بزاف ناس اللي راهم بداو يديروهم وما نكذبش عليكم البنه تاعو تجي هايلة. كيما راكم تشوفوا هنا راني درت مغرف تاع شوكولا طلي اوبتيلا، وراح ندير تانيك مغرف كبيرة من نستلي كراميل او توفيا كراميل. انا كانوا عندي في زوج mais انا نحب بزاف توفيا كراميل، على ذاك راني درتها، البنه تاعها تعجبني بزاف. وراكم متابعيني وشفتوا الفيديو اللي فات عفوا، هذاك الفيديو درت فيه مشترياتي تاع لوازم الحلويات وشاركت معكم هذا واش شريت. ما حبيتش نسرع لكم la vidéo باش تشوفوا كلش مليح مليح، كنت راح من الاول نسرع la vidéo باش يكون الوقت اقل، mais الله غالب لقيتهم بلي صوالح مهمين لازم تشوفوهم اول باول بدون ما نقاطع. مهم البنات نخلطهم bien comme il faut كيما راكم تشوفوا، واذا ما عاونتكمش المغرف خلطوا بيديكم. انا ما كانش عندي les gants، كنت مبهدله لبستي على ذاك، قلت والله خلي نكملها كاع تخلاط بالمغرف ولا بالفرشيطه. نتوما الا حابين تعاونوا روحكم اكثر اكثر وبلا ما تبهدلوا رواحكم خلطوهم بال pétrin، surtout الا كانت كمية كبيرة او بال batteur. bon انا قطعت لي هذه الكمية كمية كبيرة جدا كما راكم تشوفوا، والحشوه هذيك كسلتها في التوازيري وطبعتها وحشيت بها كما راكم تشوفوا. ورحت ذوبت الشوكولا تاعي، الشوكولا البيضاء ذوبتها، درت لها المغرف تاع الزيت ودرت لها شوية تاع noix de coco وغلفت بها الخليط تاع noix de coco كيف كيف مع الشوكولا السوداء، ولكن درت لها الكاوكاو وغلفت بها الصابلي تاعي. والبنات ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، ما تنساوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، و bye bye. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما.